أنا كاظم جبار إبراهيم السامرائي من مدينة سامراء. أنا رجل موسيقى، أنا مؤسسة كاملة موسيقية وشعرية. أنا شخصيتي لازم الجملة الموسيقية أكتبها بإيدي، أبدأ بصياغة العمل وأدخل في تفاصيل حكاية العمل. قدمت قطع موسيقية رائعة الحمد لله، منها أنا وليلى اللي فازت من أفضل 100 أغنية في العالم، طلعت number 8، الثامنة طلعت. فأنا بالنسبة لي فخور جدا به، أنه هل أنا فعلا لحنت أنا وليلى؟ هل أنا فعلا لحنت زيدني عشقا؟ هل أنا لحنت هل عندك الشك، أحبني بلا عقد، أكرهها؟ وأنا الفنان اللي لحنت مدرسة الحب، أنا حبك. أنا الرجل اللي لحنت حب المستحيل، اللي لحنت أشهد، اللي لحنت حبيبي. مرة ثانية أشكركم جدا لأن أنتم تشاركوني هذه الرحلة الرائعة في حياتي، تشاركوني هذه المراحل الجميلة الحزينة اللي من وراها صار الإبداع، اللي من وراها دائما نتعلم من الضربة اللي ما تموتنا تقوينا. شكرا لكم دائما معي، وأنا فعلا أحبكم ولأني أحبكم أغني. الله يوفقكم ويحفظكم.